السلام أشهد الله السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. سبحان الملك القدوس سبحان الملك المعبود سبحان الملك والملكوت سبحان الحي القيوم الذي لا ينام ولا يموت ويفوت أبدا سبحان قدوس ربنا ورب الملائكة والروح سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم. أفضل ذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله المعبود لا إله إلا الله الموجود لا إله إلا الله الباقي محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله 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 محمد رسول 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 الله صلى الله عليه وسلم وعلى محمد رسول الله تعالى برحمة الله قريب من الآمنين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وذريته وأهل بيته الكرام أجمعين خصوصا جماعة العوام في صلاة الرحمة وبركاته. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أسلم الله العظيم أسلم الله العظيم يا مولانا معبد من ذا الجلال والإكرام. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين والآخرين وسلم رضي الله تعالى عن كل أصحاب رسول الله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا شاكرين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي من جلال وجهه وعظيم سلطانه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من الأهوال والآثام وتهدي لنا بها جميع الحاجات
وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها سرغابات من جميع الخيرات والخيرات والمغد إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك إيمانا دائما ونسألك قلبا خاشعا ونسألك علما نافعا ونسألك يقينا صادقا ونسألك عملا صالحا ونسألك دينا قيما ونسألك خيرا كثيرا ونسألك العفو والعافية ونسألك تمام العافية ونسألك شكرا على العافية ونسألك غنى عن الناس. اللهم ربنا تقبل منا صيامنا صلاتنا وصيامنا وقيامنا وتخشعنا وتضرعنا وتعبدنا وتمم تقصيرنا يا الله يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بفضلك سبحانك ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله أستغفر الله. نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. أشهد أن لا إله إلا الله أستغفر الله. نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. أشهد أن لا إله إلا الله أستغفر الله. نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. بسم الله الرحمن الرحيم. نويت صوم غد أن أضيف في شهر رمضان هذه سنة لله تعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. نويت صوم غد أن أضيف في شهر رمضان هذه سنة لله تعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. نويت صوم غد أن أضيف في شهر رمضان هذه سنة فرضا لله تعالى. محمد